سلام، كيفكم شباب؟ معكم اراس من قناة اراس كردي. اليوم جبتكم مقطع جديد وردة فعل جديدة على مباراة ريال مدريد وفيا ريال، مباراة مهمة جدا قبل التوقف الدولي لريال مدريد بعد خسارة من اتلتيكو مدريد كمان. ضروري ضروري جدا نفوز بهي المباراة، لا يقبل التعادل ولا يقبل الهزيمة. انت بتتكلم جد؟ وطبعا نسيت احكي لكم، حاليا فيا ريال المركز الثالث، فيعني مستواهم حاليا كتير خرافي، او يعني مستواهم كتير منيح، مقدمين موسم منيح لحد الله فيا ريال. اتوقع كمان هن ولا خسارة، ان شاء الله اول خسارة لهم اليوم. اوه يا حرام، شوط اول سيء كتير من ريال مدريد، مرة تقريبا 20 دقيقة لحد هلا ولا اي تسديدة على المرمى. okay مدريد مستحوذ، الطابة مع مدريد اكثر، بس استحواذ سلبي لحد هلا، ما في اي شيء. عم يدوروا الكرة كتير بس يعني ما عم يوصل للمرمى. يا تشاوميني. okay ها بلش مدريد شوي يفوت بالاجواء، مع انه عم يلعب مدريد على ارضه، يعني مدريد عم يلعب بالسانتياغو اليوم، المفروض كان يفوت بالاجواء من اول ثانية، بس ما استغل الزخم صراحة. اوف، مرت من جنب العارضة، مرت من جنب العارضة. اخ اخ اخ، لا ما بتضيع هي، لا كيف يا ماستانتونو، كيف ضيعتها؟ لا تشوط لا تشوط، مستفزة شوطاتك. انفرد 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 انفرد، يخرب بيتك يا كورتوا، يخرب بيتك يا كورتوا، والله شال انفراد، والله كان منفرد. انتوا لاحظتوا ميليتاو وهويسن اثنيناتهم خافوا يتدخلوا على اللاعب عشان ما ياخذوا حمراء، اثنيناتهم بسبب الاخطاء اللي صارت من قبل. عافوه يا حرام. واخيرا كرة حلوة بهالشوط، واخيرا كرة حلوة بهالشوط، بس ماستانتونو عم ضيع كتير، يعني ماستانتونو عم تجي كرات حلوة كتير بس كلهم عم يضيعها، والله كلهم عم يضيعها. انتهى الشوط الاول، اكثر شوط ممل بشوفه بحياتي لريال مدريد، شوط كتير ممل صراحة. يعني مدريد طول المباراة ما عمل غير فرصتين، المباراة تقول خلصت، طول الشوط يعني ما عمل غير فرصتين الصراحة لحد الله، ومستوى سيء كتير كتير كتير. مدريد عم يلعب على ارضه، ضروري ضروري اول ما يرجع من الشوط الثاني، من بداية الشوط الثاني يسجل جول. شلون؟ صراحة يعني لازم يفوت بزخم قوي بالشوط الثاني، لانه الاداء اللي قدم بالشوط الاول ابدا غير لائق بريال مدريد، والرتم المباراة كان بطيء كتير. صح في ريال فايت بتكتل دفاعي قوي كمان، بس مع هيك رتم المباراة كتير بطيء، مدريد المفروض يتحكم بالمباراة اكثر. فنروح نرجع لكم شوط ثاني. okay رجعنا بالشوط الثاني، نتامل من ريال اداء احسن يعني الصراحة. اولا والاول والاول، حلو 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 حلو، تستاهلها يا فيني بتستاهلها. يلا بلكي ترجع لمستواك شوي لانه قرفتنا اخر فترة، والله قرفتنا. لا تعوي استر على اختك، انت كل مرة بتعصب تستفز حدا وما حدا بيستفز غيرك بالاخير. مش متسلل مبابي، حلو والله. كيف يا اخي مبابي، يا اخي ركزت والله ما عمل scan لورا، كيف عرف انه فينيسيوس هيك وراه؟ والله كفو عليه صراحة. واكلة حلوة من فيني، سلكت معه شوي، ضربت بالمدافع بس معلش منيح منيح كفو. جول مهم جدا، خاص مو قلت لكم والله اذا خلي مدريد يجيب جول باول دقائق بالشوط الثاني حيتغير اللعب. هلا رتم مدريد حيصير اسرع وحيدوروا على الثاني، استنوا وشوفوا. لا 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 لا، الحمد لله يا رب، الحمد لله. مدريد شو صار لكم يا زلمة؟ ليك الدفاع انفتح. كرس وين كان؟ كرس حرام من بعد مباراة اتلتيكو شو صار فيه، مستواه نزل نزل كتير. او هي اول مباراة عم يلعبها بعد اتلتيكو، بعد مباراة الديربي يعني، بس مبين متأثر كتير. حلوة هي، حلوة هي، حلوة هي، حلوة هي. جزاء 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 جزاء. حلو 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 يا اخي. الله خذ سكت البرشلونيين، بس ضربات جزاء. طب والله اللاعب تدخل عليه، شو يعمل فيني يعني؟ لاعب دخل تدخل غبي صراحة. تدخل واضح والله، تدخل واضح. لاعب تدخله غبي والله، تدخله غبي اللاعب كان. ليك ليك تدخله غبي كتير. اوه فيني اللي حيشوط، فيني اللي حيشوط. اوف مبابي اعطاها لفيني، والله كفو يا مبابي. مع انه هو عم ينافس الله على يعني على الهداف وهيك، بس كفو والله مبابي. ها يا فيني، بتذكر اخر ضربة جزاء ضيعتها انت. ها يا فيني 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 فينيسيوس وحطخ. والله كنت حتضيعها، والله كنت حتضيعها يا فيني. والله كنت حضيعها يا فيني على شوي، والله كنت حضيعها على شوي. تنفيذ سيء صراحة، بس مشيت معك، مشيت معك. حلوة هاي، حلوة حلوة حلوة. يلا لا يا بيلي حرام عليك يا الله. يا حرام بيلينغهام، شو التمركز يا اخي، شمالك. والله كانت حرام، كانت قريبة. ضيعنا فرصتين بأقل من دقيقة. يا اخي حرام عليكم يا اخي، ضيعنا فرصتين بدقيقة واحدة فورا من اول هجمة لهم جول. خذ لك مباراة. هلا مين المفروض يغطي هاللاعب؟ وين تشاوميني؟ وين كامافينجا؟ وين بلينغهام؟ بلينغهام ليش انت واقف بعيد؟ والله قبل شوي لما كان صارت هيك هجمة اردا جولر كان يكون عند خط الدفاع. بلينغهام ليش واقف هنيك؟ حلوة هي التبديلة، تبديلة مثلا ابراهيم دياز حلوة. ابراهيم دياز حركي، بيضغط اكثر، مزعج هجوميا. مفروض تبديل، يعني تبديل اللي يأثر. اتوقع حيعمل شيء بهالمباراة. بطاقة صفراء، بطاقة صفراء ثانية، حمراء، بطاقة حمراء. حلو حلو حلو، طرد ممتاز، طرد ممتاز ممتاز. اطلع اطلع، ايوه هيك. والله بالغت فيها شوية فيني، بس كفو منيح منيح. شو الحكم دايما يكون ضدنا، خليه معنا شي مرة. حلوة القطعة، حلوة بمكان ممتاز. شوط يا حرام، حرام ضاعت والله. مدريد عم ضيعوا السهل، والله عم ضيعوا السهل. بلعنا مرتدة. لا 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 لا، ليك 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 ليك، وحش القطعة يا كامافينجا. انقطعت، وصلت لمبابي. الله عليك يا ابراهيم، الله عليك يا ابراهيم. الله حلو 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 الثالث. ايوه هيك، ايوه هيك يا اخي. ابراهيم مش اناني والله، اي حدا غير ابراهيم كان شاط يعني صراحة. انا لو مكان ابراهيم كان شطط. حلوة، اول شيء انقطعت من قطعها بلينغهام، راحت لمبابي، لابراهيم، ابراهيم رجعها لمبابي. ومع اني كان صعبة ها، يعني انا برايي كان غلط انه رجعها لمبابي، وهو كان عنده فرصة تسديس احلى، بس مبابي تصرف فيها كثير حلو وحطها بالجول. وحش والله. فينيسيوس اضاف هاتريك اليوم على مباراة اليوم، خد لك دفعة معنوية خرافية. باقي 3 دقايق على الوقت. يا رباه شو هالشوطة، يخرب بيته والله غدارة كانت، يخرب بيته رعبني والله. 4 دقايق بدل ضايع، إذا فينيسيوس جاب هاتريك ب4 دقايق بدل ضايع تشتركوا بالقناة. شو رايكم معاهدتنا لليوم؟ إذا فينيسيوس جاب خلال 3 دقايق، باقي 3 دقايق على المباراة، إذا جاب الهاتريك يلا كمل بلينغهام، إذا جاب هاتريك تشترك، إذا جاب الهاتريك تشترك. حرام راحت لبعيد يا حرام عليكم، لعبوا لفيني والله كان واقف لحاله. العب لفيني يا زلمه حرام عليك رودريجو، والله هيك ما حترجع للتشكيله حرام والله. فيني كان فتح، مش مشان الاشتراك يا شباب والله، مش لا والله مشان الاشتراك، بس يا اخي والله حرام كان فاتح معه. الحكم صفر نهاية المباراة بفوز ريال مدريد 3-1 على فيا ريال. طبعا فينيسيوس ما جاب هاتريك، بس ما في داعي انه يا شباب خاوي خاوي انا وياكم. اشتركوا بالقناة، حطوا like اذا عجبكم الفيديو، ونشوفكم ردات فعل جديدة او بالفيديو الجاي عن في FC 26. بضلني بحكي فيفا، متعود على فيفا انا من زمان. ب FC 26 باذن الله مع ال FUT Champion ان شاء الله نجيب rank عالي، لانه لعبت مباريتين وصراحة خسرت فيهم، والنت كان صار هالفترة عندنا عاصفة هون، عاصفة ايمي بسموها، فالنت كان كتير سيء، بس ان شاء الله النت حيتحسن. فبس نشوفكم فيديوهات جاية، سلام.